السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منورين قناتي ومنورين اليوتيوب كله. فيديو النهاردة ريفيو عن مكنة الزبادي بتاعتي، واخيرا اشتريت مكنة زبادي لرمضان. كل سنة وانتم طيبين. مكنة الزبادي بتاعتي صناعي. اكتر اليوتيوبرز كانوا بيتكلموا عن زهران ومولينكس والماركات دي ما شاء الله، طبعا ماركات كويسة. دي ماركة اقل منهم شوية بس هي كويسة برضو، صناعي ومصري. مكنة الزبادي، او يعني ايه زبادي للدول التانية، اللي هي اليوجرت او اللي هي الروب. ولو في ليها اسم تاني ممكن تحطوه في التعليقات تحت، انا مش عارفة بصراحة. صناعي الصنع بتاعها في مصر، ميد ان ايجيبت. مش عارفة مكتوب فين اهي، ميد ان ايجيبت، صنع في مصر. هي بتاخد، هي فيها 8 اكواب، بتاخد لتر لبن. وهي انا جربتها على فكره وتحفه ما شاء الله. هي هنا معاها ضمان سنتين. بس انا الحقيقه ما رجعت البيت لقيت الراجل مش ماضيلي على او مش خاتم لي على الضمان. فان شاء الله هحاول ارجع له تاني. هجيب لكم دلوقتي، طبعا هي العلبه فاضيه عشان ما تقولوش انت شايلاها كده، دي علبه فاضيه. انا هجيب لكم دلوقتي المكنه اوريها لكم، ثواني. رجعت لكم دلوقتي بالمكنه دي، المكنه بتاعتي او الماكينه يعني. ده الضمان بتاعها، ده الكتالوج بتاعها، اللي هو اللي بيشرح ازاي تستخدميها وكده. وده الضمان بتاعها اهو، شهادة ضمان سنتين. موجودة فين الخدمة المعتمد فيها؟ في 7 شارع الاستئناف، ضرب السعدة بالخلق، القاهرة. بس هي المفروض ان هي يبقى فيه هنا ختم او اللي عليها بيانات. هروح لراجل كده اشوف ان شاء الله ينفع يعملها لي او لا. ودي الماكينه بتاعتي، هي فيها 8 اكواب، بس انا جربتها طبعا. وفي علبه في التلاجة دلوقتي هوريها لكم، نفتحها كده مع بعض. 8 اكواب زجاج حلوين جدا، حجمهم حجم علبه الزبادي البلدي بتاعه الراجل، اللي هي ام 2 جنيه 2 جنيه وربع. دي حجمها يمكن اكبر منها شويه. لما مليت ميه وصبيتها في التانية عشان اشوف، لقيتها واصله لفوق خالص لاعلى الشفه يعني. لا يعني كبيره، مش صغيره الكوبايه دي. دي اخده 8، تاخد 8 كوبايات. وهنا ما شاء الله هنا واسعه يعني. انا شفت فيديو لياسمين البحيري، يوتيوبر عسوله كده. كانت قالت ان هي كانت تقريبا جايبه مونينكس، لو ما خانيش يعني الماركه. كانت اتكلمت على الفرق بينها وبين الزهران شبه علب البيض كده يعني. تحطي العلبه ما تعرفيش تحطي حاجه غير زيها او قدها، لكن ما مش واسعه. لكن دي ممكن تحطي فيها زيها دي. طبعا دي مش الماكينه بتاعتها، دي حاجه تانية. بس هي قريبه من التانية تقريبا، كانت مدوره. قالت ان هي واسعه، ممكن تحطي فيها اي حجم، اي علبه، اي كوبايه، اي حاجه عندك تحبي تحطيها. فانا برضو عجبتني دي، قلت عشان لو اتكسرت لا قدر الله او حاجه وما عرفتش اجيبها. مع ان الكوبايات دي، البنات اللي من بورسعيد انا شفتها بتتباع عند الديب بتاع الادوات الكهربائيه ب10 جنيه الكوبايه. بس يعني اللي يحب يستخدم اي حاجه تانية او كده ممكن يحطها هنا عادي، ايا كان. انا لما جيت استخدمت تقريبا عملت، كان عندي نص لتر لبن تقريبا، عمل لي مش عارفه 5 كوبايات او حاجه. واتبقى حبه صغيرين، رحت حطيتهم زي فنجان كده صغير وعمل، وحطيته هنا معاهم واشتغل. فهي دي حلاوتها، ان هي ايه، بتخليكي تحطي اي حاجه. فانا عايزه ابقى اجرب ان شاء الله اعمل فيها الفخار كده، هشوف ينفع ولا لا، اللي هي فخار الزبادي. تمام. فانا كنت شفتها من ياسمين، فعجبتني الفكره بتاعتها يعني. فقلت لا، انا ان شاء الله لما هجيبها اللي هي الواسعه كده، ما تبقاش مقيده يعني. تمام. هي هنا دي ما فيهاش تايمر، ده الزرار بتاع المؤشر بتاعها يعني. انا لما بحطه في الكهرباء، بس عشان الكهرباء اللي جنبي دلوقتي الفيشه مشغوله بشحن الموبايل اللي انا بصور منه. فدي لما بتحطيها دي بينور، ده المؤشر ده بتاع اللمبه، يقولك ان الكهرباء واصله. اما ده مش تايمر خالص. لا، ده يعني ايه، هو كده منظر يعني. انت بس بتحطيه عشان تعرفي انت حطاها الساعه كام، الساعه 3، الساعه 4، الساعه 5، تعرفي انت حطاها الساعه كام. طيب دي سعرها كام؟ دي سعرها 180 جنيه. وكان موجود ساعتها زهران، كانت عامله تقريبا 230. بس زهران برضو من غير تايمر ولا حاجه، فانا جبت دي. وكان في تقريبا واحده تانية اللي هي بس تقريبا كانت مصري مش عارفه، بس كان لونها سيلفر، كانت 300 وحاجه. فانا بصراحه كنت عملت حسابي عادي، كنت سالت عليها ولقيتها 180، قلت خلاص انا هجيب دي باذن الله. وهي مش حكايه يعني، ده هي زي حاجه زي سخان بسيط كده، زي اللمبه السهاري، ما بتبقاش يعني محتاجه ان هي تعطل او حاجه كتير يعني. آه، ف... فدي عجبتني. وبالنسبة للوقت اللي بتستخدمه يعني ان هي تعمل الزبادي، كان هنا كاتبين في الكتالوج تقريبا من 8 ل 10 ساعات. انا ما عملتش الكلام ده طبعا. انا اول ما جبتها عملتها يا دوبك 3 ساعات، وما شاء الله عملت لي الزبادي 3 ساعات. كانت حلوه، انا بحبها. انت كل ما تطولي هتفضل تجمد لك الزبادي لكن الفكره ان هي بتبقى بتلطع شويه. انا بحبها زي الزبادي القشطه كده، اللي هي تبقى ايه طريه. مش طريه طبعا، بتبقى ماسكه نفسها بس قشطه يعني. اللبن طعمه لسه حلو، لسه طعمه ما اتغيرش فيها. انا بحبها كده. فانت لو عايزه كده يبقى من 3 بالكتير ل4 ساعات. انا هوريكي الزبادي اللي عملتها دلوقتي، اخر علبه في التلاجة.
دي الزبادي اللي فاضله عندي، اللي ان شاء الله هعمل بيها خميره للزبادي التانية، للزبادي التانية اهي. ما شاء الله اهي حلوه كده جامده وماسكه نفسها. بس في نفس الوقت دي ما عادتش 3 ساعات على بعض، عشان انا بحبها تبقى طعمها طعمها زي ما قلت لك كده قشطه، مش من اللي هي اللبن الزبادي اللاطعه يعني. بس وده كان فيديو النهارده، وان شاء الله هعمل معاكم باذن الله طريقه عمل الزبادي في الماكينه ان شاء الله. ويا رب يكون الفيديو بتاعي عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو. والبنات اللي اول مره تشوف القناه بتاعتي والفيديوهات بتاعتي يا ريت يعملوا لي سبسكرايب. واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين.